السلام عليكم، معكم محمد إبراهيم من موقع تعلم لغات البرمجة. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش ممكن لينا نانستاليو لو موديول ديال لوثنتيفيكاسيون في لارافيل 5.4. خليكم معنا. قبل ما نبداو الدرس ديالنا تنطلب منكم انكم تابوناو في لاشين باش يوصلكم كل ما هو جديد في عالم البرمجه. اذا على بركه الله ندوزو لانستالاسيون ديال لو موديول دوثنتيفيكاسيون في لارافيل 5.4. امشيو لو سيت اوفيسيال ديال لارافيل دوكيومونطاسيون، من بعد نتاكدوا باننا اختارينا لا ديرنيير فيرسيون اللي هي 5.4. نمشيو لا لين كي نو بيرمي دانستالي ان بروجي لارافيل فيا لو كومبوزور. غادي ناخذوا هاد لا لين هادي وغادي نمشيو لانفيت دو كوموند ديالنا. بالنسبه لانفيت دو كوموند ديالنا خصنا نبوزيسيوناو في لو دوسيي htdocs اللي كاين وسط ليكزومبل. من بعد نكليكيو على لو بوطون دروا دو لا سوري ونديرو كولي. بالنسبه لو بروجي ديالنا غادي نسميه CVTech. اونطري غادي نتسناو لانستالاسيون ديال لارافيل 5.4 ونرجع من جديد. من بعد لانستالاسيون ديال نوفو بروجي لارافيل 5.4 نحاول نبوزيسيونا فيه. دونك غندير CV CD CVTech وغادي ندير سوبل بوين. بالنسبه اللي ما عندهمش هاد لا كوموند سا مارش، هاد سوبل بوين يسوفي انه يمشي لو دوسيي CVTech ويغليسي ويحطو ديريكتومون في لو سوبليم اولا في ليديتور دو تكست اللي عنده. الوغ نمشيو نشوفو لاربوريسونس. دونك خاصنا قبل ما نبداو في لانستالاسيون ديال لو موديول دوثنتيفيكاسيون في لارافيل 5.4 غادي نمشي نحاول نكونفيغوري لا باز دو دوني. Alors, نمشيو نكرييو une nouvelle base de données. غادي نسميوها CVTech. والكولاسيون خذوا UTF-8 général. اوكي. دونك لا باز دو دوني ديالنا CVTech هي تكريات. دابا غادي نمشيو لو فيشي .env. غادي نبدلو لو نون ديال لا باز دو دوني من هوم ستيت غادي نديرو هنايا لو نون ديال لا باز دو دوني ديالنا اللي هي CVTech. ابخي بالنسبه لليوزر اللي كاين في باغ ديفو اللي كاين في الاكزامبل هو روت، والباسورد فيد. بالنسبه للناس اللي عندهم الاكزامبل في الماك اليوزر نيم هو الروت والباسورد هو الروت. اوكي دونك نونجستريو هادشي هذا ونمشيو للداتابيز، نمشيو للميغريشنز ونمشيو لليوزر. غنحيدو هاد لا فونكسيون اونيك لان تتسبب لينا في مشكل، ونحيدو هاد لي دو فونكسيون اندكس. ابخي غادي نمشيو لانفيت دو كوموند ديالنا ونتابيو php artisan migrate. اونطري دونك كيما تلاحظوا لا ميغراسيون دازت مزيان. نمشيو لا باز دو دوني ديالنا نديرو ريفريش. ها هما لي تابل ديالنا يوزر والباسورد روسيت. دابا غادي ندوزو لانستالاسيون دو موديول دوثنتيفيكاسيون. غادي نديرو php artisan make auth. اونطري فوالا تو سامبلومون. دابا نمشيو نديرو php artisan serve. اونطري نمشيو النافيغاتور ديالنا ونديرو هنا لوكال هوست 2.8000. لاحظوا معايا هنا كاينين دو بوطون لوغين اند ريجستر. دابا مشينا لا باز دو دوني غادي نلقاو لا تابل يوزر فيد ما فيها حتى شي حاجه. دونك غادي نحاولوا نكرييو ان نوفو كونط. نكليك على ريجستر، في النيم نديرو محمد ابراهيم. نتوما بيان سور غديروا لو نون ديالكم. لادريس ميل هي ابراهيم ديف. باسورد غادي ندير 1 2 3 جوسكا 6. ريجستر automatiquement créer ليا un compte في la base de données وغي authentifier غيدخلني automatiquement لواحد لا روت سميتها home. نمشيو نشوفو في la base de données نديرو refresh. هنايا تكريا ليا لو كونت ديال محمد ابراهيم avec toutes les informations email password etc. اجيو دابا نفهمو اشنو وقع من بعد ما انستالينا هاد لو موديول ديال لوثنتيفيكاسيون. اول حاجه غادي نمشيو لو سيستيم دو روتاج لو routes web.php. غنلقاو اوتوماتيكمون زادت واحد لا لين اوت 2.2.routes.
في هاد لا فونكسيون كاينين كاع لي روت اللي هما عندهم علاقه بلوثنتيفيكاسيون في لارافيل 5.4. هادشي هذا غادي نطرقوا ليه ان شاء الله بلي ديتاي. من بعد غادي نمشيو لو كونترولور اولا لو دوسي كونترولرز ديالنا. غادي نلقاو تزاد واحد لو دوسي اوت، وسطو غادي نلقاو كاينين 4 كونترولور اولا 4 نوفو كونترولور. الا حلينا باغ اكزومبل لوغين اولا الريجستر غادي نلقاو هنايا كاينين بليزيور انجيكسيون، منهم لانجيكسيون ديال لو موديل يوزر. من بعد لو كونترولور اللي قلنا بانه هو لو كونترولور باغ ديفو. هنا كاينه لانجيكسيون ديال ان سيستيم دو فاليداسيون اللي غادي نتعرفوا عليه من بعد. وهنا كاينه واحد لا كلاس سميتها ريجستر يوزر. هاد لا كلاس ريجستر يوزر كاينين فيها كاع لي فونكسيون اللي عندهم علاقه بلونجسترومون ديال ان نوفو كونت في لو موديول دوتونتيفيكاسيون ديال لارافيل 5.4. من الحوايج اللي تيهمونا هنايا هي هاد لا تريبيو روديريكت تو. هاد روديريكت تو من بعد اللوغين او من بعد لونجسترومون ديال ان نوفو كونت تيروديريجينا فيغ هاد لا روت دون فاسون اوتوماتيك. يعني الا كنا حنايا بغينا نبدلو هاد لا روت ما علينا الا نبدلوها من هنايا. هنايا هذا هو لو سيستيم دو فاليداسيون غادي نتعرفوا عليه ان شاء الله من بعد. وهنايا هاد لا فونكسيون هي اللي تتمكننا اننا نكرييو ان نوفو كونت. هادشي بالنسبه لو كونترولور. بالنسبه لا فيو على الفيوز غادي نمشيو لو دوسيي فيوز على ريسورسز فيوز وغادي نلقاو تزاد لنا واحد دو دوسيي اي اون فيو. فيو هوم اي دوسيي اوت اي دوسيي لايوت. نشوفو دوسيي اوت شنو كاين فيه. بوغ لو مومون تيهمنا اللوغين اي الريجستر. الا حلينا اللوغين غادي نلقاو هذا هو لو فورمولير ديال دوتونتيفيكاسيون. وبالنسبه للريجستر غنلقاو فيه الفورمولير ديال الريجستر اولا ديال كرياسيون ديال ان نوفو كونت. هادو هما اللي تيبانو لينا لوقيته ملي تنكليكيو على لوغين اولا على ريجستر. هاد لي دو فيو بجوجهم تي ايريتيو من واحد لايوت. هاد اللايوت هي تنسميوها الماستر بيج. هاد الماستر بيج كاينه في واحد اوديسي سميتو لايوتس، كاين وسطها واحد لا فيو سميتها اب. هذه هي الماستر بيج. هذا هو الدرس ان شاء الله اللي غادي نطرقوا ليه في لا فيديو سويفونت اللي هو الماستر بيج اولا اللايوت في لارافيل 5.4. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس ديال لوطونتيفيكاسيون. حاولوا تعاودوا هذا الدرس هذا مزيان باش ندوزو للدرس ديال الماستر بيج الا اللايوت في لارافيل 5.4. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم. ما تنساوش تابوناو في لاشين. يلا السلام عليكم.